ايه ده؟ انت بتعملي ايه هنا؟ انت مش ممكن، مش ممكن. اه كده صح، عشان كده قابلتي لمار وحش، عشان كده قلت لها مش عايزه اسمع حاجه ولا اعرف حاجه. انتي اللي كنا بنعتبرك واحده من العيله، انتي اللي وقفنا جنبك وخدناكي في حضننا. حضرتك، حضرتي يا وزفتي. لا ده مش كده وبس، انتي كمان لعبتي لعبه خضره. ما اسمحلكيش. تسمحي لي ولا ما تسمحيليش؟ ولا انا هقول ايه؟ انتي من بيئه واطيه، الواد وابوه عشان لو ده فلت تجيب التاني على ملا وشه، مش كده؟ مش صح، انا لو كنت بفكر كده كنت كنت ايه؟ الحمد لله، الحمد لله انك ما اتجوزتيش الاتنين في وقت واحد، الحمد لله. لا كفايه كده، كده زياده قوي. انا لسه محترمه حضرتك عشان ايه؟ اوعي تقولي عشان اللي كان بينا ولا عشان فضلي عليكي. انا فضلي عليكي وبنتي وابني فضلهم عليكي. انا ما حدش له فضل عليا. سما خير، ايه اللي جابك دلوقتي؟ اللي جابني دلوقتي ربنا عشان اشوف المصيبه اللي احنا فيها. سما بعد اذن حضرتك، يعني احنا دلوقتي مفيش بينا اي علاقه، مفيش بينا اي حاجه، يعني تسمح لك تكلميني بالطريقه دي؟ انا مش بتكلم عليا انا وانت، انا بتكلم على موضوع تاني خالص. يا بيه يا اللي ماشي ورا دماغك ومش عارف الدنيا فيها ايه. لا لا لا، الطريقه دي لا، لو سمحتي، انا كده ممكن اتكلم معاكي بطريقه مش كويسه. قولي للبيه ولا تحبي اقول له انا؟ هتقولي على ايه بس؟ لا لازم هي اللي تتكلم. ايه يا حبيبتي، مكسوفه ولا ايه؟ يلا اتكلمي. هو انت مش عارف ان سعيد عايز يتجوز؟ انت جايه هنا علشان تقولي لي كده؟ عارف ولا لا؟ عارف يا ستي، عارف. قال لي كويس قوي. وقال لك بقى مين اللي بيجري وراها وهيموت عليها؟ لا ما قاليش. الهان الهانم؟ ايه ده؟ هو انت ما عندكش خبر ان سعيد قال لسمر انه بيحبها وبيموت فيها وعايز يتجوزها؟ ما عندكش خبر كمان ان سعيد طلب من لمار انها تقربهم من بعض؟ ما تعرفش انه طلب مني اني اروح اقنعها؟ بس يا خسارة، ابوك جوزها اللي سبق اكل النبأ صحيح. ولا هنعمل بقى زي الافلام ونقول انه ضحك عليكي؟ ولا نقول ان انتي كنتي محتاجة تخرجي من الحارة اللي كنتي عايشة فيها تعيشي في مستوى مختلف، ولقيتي قدامك فرصة، واحد زي الفل اهو صاحب دار نشر، وانتي عندك طموح الشهرة، وهو الطريق الوحيد اللي ممكن تاخديه وتمشي فيه عشان تحققي كل أحلامك. لا هو ايه ده؟ لا لا مش صح. ليه؟ ليه خبيتي عليا ان ابني بيحبك؟ ما كنتش عايزه اخسرك. ده مش مبرر. بس بالنسبه لي ده مبرر قوي منطقي جدا. بالنسبه لها يعني هي قررت المناسب ليها، اللي هي شايفاه صح عشان تعمل اللي هي عايزاه. انا عمري ما فكرت في ولا كلمه انت بتقوليها دي. امال ايه؟ عايزه تقنعيني انك بتحبيه؟ عايزه تقنعيني انك بتحبي واحد قد ابوكي؟ انا لو كنت ما بحبوش كنت اخترت سعيد من أول يوم، كنت هتقفي جنبي وترحبي بجوازي منه، وكان هو هيحارب الدنيا كلها عشان أبقى جنبه. لو أنا كنت بدور على الفلوس والشهرة زي ما هي بتقول كنت وافقت على سعيد وتوصل لها أسرع. بس أنا اخترتك أنت عشان عايزاك أنت. يا ترى ليه؟ عشان بحبه. إحساس يمكن عمرك ما عرفتي في حياتي. يا ترى بقى صدقت الهانم بعد اللي عرفته ولا فوق؟
ليه خبيتي عليا؟ عشان ما كانش ينفع اقول لك. وليه بقى ما كانش ينفع تقولي له؟ ممكن لو سمحتي تسكتي، مش عايزه اسمع منك ولا كلمه. لا، انت لازم تسمعي مني كل الكلام اللي انا عايزه اقوله، لان الكلام اللي انا بقوله هو الحقيقه اللي محدش عايز يسمعها. انت عايش كانك ابن العشرين، مش عايز تاخد بالك انك كبرت وبقى عندك اولاد لازم تاخد بالك منهم ومن احلامهم. نسيت ان اللي يقول لك بحبك وانت في السن ده لازم يكون وراه حاجه وعايز منك حاجه، وعلى قد ما هيتنازل عشان يبقى معاك على قد ما هياخد منك. كنت كل ما اتكلم معاك تتريق عليا كاني مش فاهمه حاجه في الدنيا. كل ما اقول لك خلي بالك احنا كبرنا تزعل وتسيبني وتمشي. كنت عايز تعيش حياه مش بتاعتك وزمن مش زمنك. كفايه بقى كفايه. لا لازم تسمع. لا مش هسمع، مش هسمع، لان كلامك غلط. انا الغلط مش عندي، لا عندك انت. طول عمرك شايفه الدنيا بعينيك انت وبس، حاسه ان الدنيا خلاص انتهت واحنا لازم نتكل على جنب ونتفرج عليها. انا مش غلط، مش غلط، حتى لو كنت، حتى لو كنت حبيت سمر، حتى لو كانت خدعتني وضحكت عليا، فده مش معناه اني غلط. انت لسه بتكابر. لا انا مش بكابر، انا مؤمن، مؤمن اني كنت صح ولسه صح. مش عيب اني احب من كل قلبي، مش عيب اني احب اعيش الحياه مهما كان سني. العيب اني اكون زيك انت، عايش وقاعد مستني الموت. كل الدنيا بتفتح لي باب اقفل على نفسي وابقى خايف الناس تقول عليا ده كبر وخرب. انا مش غلط لما حبيت سمر، حتى لو كانت خدعتني، حتى لو كانت خبت عليا. العيب فيكم انتوا الاتنين. انا مش متضايق من سمر عشان طلعت عكس ما انا متخيل، لا دي مشكلتها هي مش مشكلتي انا. مش هطلب منك تغيري اي حاجه في دماغك، لاني مهما عملت ومهما قلت هتفضلي زي ما انت كده. انا الصح وانتوا الاتنين غلط. علي استنى استنى، ليه كده؟ ليه كده؟ الله يسامحك. الله يسامحني علي؟ هو أنا اللي خربت البيت وخنت الثقة اللي أهله ادوهالك؟ واضح إنك مش واخدة بالك إن أنت اللي خربتي بيتك. واضح مش واخدة بالك برضو إن أنت سبب في الطلاق، إنك أنت اللي خليتي عليه يسيبك. أنا مش هغلط غلطك، مش هغلط غلطك.